حدايا كنت concentra واحد شويه، حيد من حدايا. مشات من حدايا صافي، بغا يشكي انا الساط على سنة شي اللي هو راسو ولا يضرب معاه شي لعيب. وبالروجوله بالروجوله. انت درتي ليه؟ ريح الارض تما. قربينا وسكتي. انت درتي ليه؟ قربينا. الشالي بالشالي الحاج مولاي التشامي ما يقدكش لا 20 ما تقدكش على 30 تربلاك ومو خلواضه. دم موالي غيبانو. سمعيني شطحي شطحي بالزربه، موالي بغاو الشطحه. كيفاش زعما شنو هكا ولا؟ معاك بنت قهوة انا وياك. قهوة تسري بعدي من يعطيني شي ساعة. جاتني البركة يا اختي، جاتني البركة غنكحلها. جاتك بركة ورقد عليا نصيان. شوفين عشيري، شوفك ما عارفنيش انايا. ترى الهار بازوفيتش هاي حدايا واحد ختنانيش. انت غتشوف كلشي على عينك، خليك معايا في لابي. واش فريدة؟ واش عشيري؟ هاني هاني الحمد لله. معاك سعد قاهر الفاشيات، كاع الشريميلات كنطيحهم، ولكن انتي الصراحة عجبتيني والله. عطيني نمرتك. لا ما كنعطيش نمرتك. علاش؟ ما بغيتش. كيفاش ما تبغيتيش؟ هكاك ما بغيتش. وانت والله تمزيان لك انا بالرب، عطيني نمرتك الساط، ما عارفانيش. شكون انت؟ انا راه هو السعد الساط، راه كاين سونترال كامل ديالنا، اكبر براكه ديالي انا تمايا، ما عرفتينيش انايا. لا ما كنعرفكش. شوفيني يا الساط، هانتي. لا ما عرفتكش. كوبرا originale 2500 درهم، serviette لاكوست العالمية. شوفي هاتي، شوف التواكش. لا كاين والله يسكن. وشوف ما عجبشكش؟ لا. وصافي عطينا الساط الله يحفظك. ما غنعطيكش الساط الله يحفظك. الله يحفظك الله يحفظك. لما عطيني نمرتك بالروجوله راه الدري صاحبي كيسمع غنولي. راه قلتي راك قاهر الفتيات، راك كتقهرهم نيت، راك قهرتيني. ونوضي معانا الله يرحمك الولي. الله يرحم باودين جاية كنت concentra واحد شوية، حيد من حدايا. مشات من حدايا صافي، بغا يشكي انا الساط على سنة شي اللي هو راسو ولا يضرب معاه شي لعيب. وبالروجوله بالروجوله بالروجوله. الله يحفظك. لما عطيني الفلوس عطينا الساط. انت سير بحالك ولا غنسمع لك كاع في البلاصة وغادي نزيد بحالك. انا ماشي الساط يا الصرافه. سير اصاحبي واش مريض؟ اللي فيه الحنا شيبان. بسم الله الرحمن الرحيم. مالك اخويا شي مالك؟ جاوية الصلابة نسكت انت وسكت. جاوية الصلابة اللي فيه الحنا شيبان. انت كيفاش مالك اخويا؟ اش بيني وبينك اخويا ما فهمتش. ما تزيدش معايا الهضرة راني مجدوبي وبمواليه. ها الجاوية الصلابة. انت درتي ليه؟ ريح الارض تما. قربينا وسكتي. انت درتي ليه؟ قربينا. الشالي بالشالي الحاج مولاي التشامي ما يقدكش لا 20 ما تقدكش على 30 تربلاك ومو خلواضه. سمعيني جوج دارين باك تهضر نطلع لك لا قطع غرسك. قول امين. امين. قول السلامة. السلامة. كلشي راسي ودنيا كلشي بقى علامة. سمعيني بنيتي هذا ما خدامش لك. واش دابا هذا هذا ميكير، هذا ضارب لاكوس بلاتي نعسم عليه ونشوفوا واش خدام ولا ما خدامش. هذا موالي غيبانو. سمعيني شطحي شطحي بالزربه، موالي بغاو الشطحه. كيفاش زعما شنو هكا ولا؟ قربينا. العربي ولا الغربي ولا؟ هبطي الارض هبطي الارض. بوسي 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 الارض. شكون؟ بوسي الارض. عاودي ما غاديش تجي. يلا وقفي وقفي وقفي. مواليه بغاوك تزوجي بهذا السيد. هذا السيد عنده واحد الخزينة، عنده الفلوس كثيرة. قربينا قربينا ووقفي. هذا عنده خزينة كبيرة وفيها الفلوس. سمعيني خاصك تزوجي به، ما تزوجتيش به اليوم ما تباتي ما تصبحي طيحي بحالو وتنعسي بحال موالي. لا اخويا لا. خويا مالك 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 ما فهمتش مالك. قربينا مالك مالك قربينا مالك اخويا مالك. شنو كان فيا انا مالك مالي مالي ما فهمتش. رجعتي كي كنتي غتولي كيف ما كنتي وعندك فلوس كثيرة. انا مشيت انا مواليه مشاو ذبح عليا الذبيحة. ما فهمتش انا اخويا ما فهمتش. انا معاك انا شو انا اللي مالي انا مالي انا مالي ما فهمتش. مالك انا ما فهمتش. شنو هو مالك؟ اش بغيتي؟ واجلس اصاحبي نهضر معاك. علاش نجلس؟ قول لي مالك الصاحبي. واجلس تحيد من هاد الغيبة. شواقع شواقع شنو واقع؟ غيبتي غيبتي راحت لك الطونسيون. مالك انت ما فهمتكش. دابا جلس دابا بغيت بحال سمعت لك خونا قال لي غتقولي لاباس على كل شيء العيب. لا عطيني شي ساعة اختي عطيني شي واش نهضر معاك. كنت دابا شوية وعرفتي عليا قلتي لي حق انا عجبتيني كنطيق الفتيات. واش لا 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 داكشي قلت لك قبل ما يجي الشريف مول الحكمة. دابا قال لي انت لاباس عليك غتولي لاباس عليك. عطيني شي مغيب باش عرفتي قال لك. سمعت كلشي جاني في ودني بالجاني. واش انت سمعتي سمعني دابا انا وجلس وخليني نهضر معاك ونتحاوروا انا وياك. واخا شنو بغيتي؟ نجيب لك واحد قرعه الماء شربها. واخا شنو بغيتي؟ دابا عندك شي motorisé، عندك شي حاجة نقدروا نتحركوا فيها شي دو معايا بالعربية الساطع ما عنديش مع داك الشيء انايا. دو معايا شنو باغي؟ عندك شي طوموبيل؟ ما عندي والو انايا، عندها سنطر وراه في الكاريه ما عندي والو. اش باغا دابا مالك؟ انا كاريه دابا انت شنو بغيتي سير بيا؟ بغيت نهضر معاك بغيت نتقهوى انا وياك. قهوة تسيري بعدي من يعطيني شي ساعة. جاتني البركة يا اختي جاتني البركة غنكحلها. جاتك بركة ورقد عليا نصيان. اش باغا دابا عندي؟ اش باغا جالس خليني نهضر معاك راه شي حاجة مهمة. راه امر ديال الحياة او موت. شنو هو الحياة او الموت؟ عطيني شي ساعة مابقاش باغي وباغيك شي او عطيني شي ساعة. جاتني الحكمة انا شي عندك. وهي الحكمة وهي فلوسي رجعوا لي غعطاني. راه بيا انا باش جاك فهمت. اش باغا دابا مالك؟ مباركة مسعوده. اش بغيتي؟ بغيت نهضر معاك. ليش؟ وبغينا نديروه بكحل في الابيض. عاد كحل في الابيض الازرق الازرق راه حاملك الوالدين. هادشي اللي كنديروا لك فيه راه مقلب وكنصوروا فيه. سيري بعدي منا راه هو الدري فيك كيصور ليه الشيء. والله حتى كنصوروا حق الله. واش شريف ترجع عندنا صاحبي فينك الصاحبي؟ زيد عندي. ها هو الشيء هو هذا. حنا ضاحكين معاك والله ما كاينه حاجة والله شادين معاك السم. ماشي لا جالسة مكونسونطري قلنا نجيو نشدو. واش راهي ميله ما والو. انا شي راه كنضحك بيوتيوب نضحكوا. مرحبا دي زعواسر تحط فيسبوك يوتيوب. الله يسهل عليك اختي. اخوان نتمنى الفيديو نال الاعجاب ديالكم. تلاقاو في فيديو جديد ان شاء الله.